بعد كده هتبتدي الطبعة تسحب الورق وتطبع الديزاين اللي احنا جهزناه او قطعة الفوتو بتاعتك. او بصوا حتى بقى بتمسح بس وانت بتطبع، بتمسح بحيث لو في تراب في حاجة مكان الشغل. وده اخر فيديو للطباعة انا هعمله. ليه؟ لان انا عملت لكم كتير قوي فيديوهات كتير قوي من اول الطباعة، الليمينيشن، البرواز، التابلوهات، كل حاجة عملتها فهتلاقوها في البلاي ليست اللي هي طباعة وتصميمات. طيب الفيديو ده هنعمل فيه ايه؟ هعمل لكم تجربة كاملة من اول ما بتاخد الاوردر من العميل لحد لما تنفذه وتسلمه، والا وهو طباعه البرواز. طباعه البرواز وطباعه التابلوهات يعتبر واحد، كل الفرق ما بينهم ان البرواز بتحطه في فريم ازاز، والتابلو بتطبع التابلو او بتطبع الفوتو اللي معاك على خشب. ده الفرق ما بينهم. طب احنا النهارده هنعمل ايه؟ هنعمل تجربه برواز. تعالوا لما نشوف التصميم او العميل طالب ايه، وبعد كده هنخش في مرحله الطباعه ومرحله التقفيل والفينش والكلام ده كله. ازيكم؟ عاملين ايه؟ الاخبار؟ معاكم عبد الله المنسي. المره دي انا هشرح لك من الالف للياء، يعني من اول ما بتاخد الاوردر من العميل لحد لما بتسلمه. هبقى معاك خطوه بخطوه، والفوتوشوب هوريك برضو انت بتعمل ايه بطريقه بدائيه خالص، عشان خاطر يعني انا شايف ان الفوتوشوب لازم له فيديو لوحده او كورس لوحده عشان تتعلمه. فانا هقول لك بس البديهيات او الحاجات البسيطه اللي انت ممكن تعملها على الفوتوشوب باقل الادوات. استخدم فوتوشوب CS8 فهو خفيف واتعلمت عليه من زمان قوي، فالموضوع بالنسبه لي بسيط. اتعلم على اي فوتوشوب وعلى اي جهاز وتقدر تتعامل مع الامور، مفيش مشكله. تعالوا لما نشوف التصميم والعميل طالب ايه، وهنخش على مرحله الطباعه، وبعد كده على مرحله الليمينيشن، وبعد كده على مرحله التقفيل، لحد لما نوصل للمرحله النهائيه الا وهو هنسلمه للعميل. يلا بينا. هبقى معاكم في جنب هبقى معاكم في جنب كده واحنا بنعمل التصميم، وهحط لكم برضو الفوتوشوب على الشاشه الكبيره. يلا بينا. تمام. العميلة طالبة عايز اعمل برواز زي ده بالظبط، الاطار يكون ابيض والخلفية سكري زي دي، وهيتكتب الكلام من ده. يعني هي عايزة نفس التصميم ده، تمام، مع تغيير الاستيكرات. تحط الاستيكرين دول او تحط الايكون ده او ده، يعني تحطه جنب الكلام بدل اللي هي الكاب والورق الشهادة. تمام. فيلا بينا. انا عملت التصميم بس يلا نعمله تاني من اول وجديد. هو التصميم اهو جاهز اهو، ولكن خلينا نعمله تاني من اول وجديد لانه هو بسيط ما فيهوش حاجة. اول حاجه بتحط الصفحه 40 في 30 40 في 30 بالسنتي، تمام، والريزولوشن 250. انا شغال فوتوشوب CS8 فده قديم شويتين 3 4، بس انا عشان برتاح فيه فبصراحه بقى يعني ايه اتعلمت عليه ومرتاح فيه فما بغيروش. وهنحط الخلفيه السكري. طب جبت الخلفيه السكري ازاي؟ جبتها من الصوره اللي هي بعتها. يعني هي بعتة صوره بتقول انا عايزه زي اللون ده، فانت ممكن تاخد الصوره على الفوتوشوب اهو، تمام، وتروح جايب درجه اللون من هنا، من اللون تاخد الدرجه، تمام. هتاخد اللون بالظبط من الصفحه اللي هي بعتها العميل بعتها لك، تمام، وتحط اقرب حاجه ليها اهو. خدت اللون، تمام، ده اهو، اوكي، حطينا اللون، تمام. تاني حاجه بتاخد الصوره اللي مطلوبه تتحط، ادي الصوره. الموضوع بسيط خالص، ادي الصورة، حطينا الصورة، تمام. ايه تاني؟ الكلام اللي مطلوب. بتاخد الكلام وتحطه هنا في الجنب، وبتاخد الاستيكرات اللي اتبعتت او اللي مطلوبة برضو وبتحطها. بتشيل الباك جراوند من عليها، يعني الباك جراوند بتبقى كده، انت بتشيل الباك جراوند اهو، ريموف باك جراوند، وبتعزل الباك جراوند خالص، وبتاخد الاستيكر بتاعك او تاخد الحاجة اللي مطلوبة اهو. اهو اذا انت معاك الاستيكرات، معاك كل حاجه اهو، وبتحط الكلام والاستيكر التاني كذلك. فالتصميم سهل جدا. يعني اول مرحله التصميم ده التصميم سهل جدا، ولكن لازم تكون انت فاهم اساسيات الفوتوشوب، وده عايز فيديو لوحده. انا عامل فيديوهات كتير قوي بس مش عامل فيديو لليوتيوب، لان انا مش يعني مش عندي ملكه ان انا اعلمك تتعلم فوتوشوب والمسميات، لان انا ما اخدتش كورسات. انا اتعلمت يوتيوب، اتعلمت فوتوشوب من على اليوتيوب
يعني ناس كل واحد يقول لي معلومه كده فتعلمت فوتوشوب، لكن مفيش كورس كامل، فانا حتى في مسميات مش عارفها. فاهم قصدي؟ فانا بستخدم حتى السي اس 8 لان انا اتعلمت عليه من زمان وبقيت كويس فيه ومنجز بالنسبه لي، فانا بتعامل عليه. لكن انا انصحك تتعلم كورس او تتعلم فيديو واحد او فيديوهين بس في اساسيات اليوتيوب اسف، في اساسيات الفوتوشوب، هتبقى كويس جدا ان انت تعمل صور تابلوهات او براويز. دي اول مرحله وهي مرحله التصميم. هنخش على المرحله اللي بعد كده وهي مرحله الطباعه. طيب العميل طالب برواز، فهنخش على مرحله الطباعه ونشوف بعد الطباعه بتعمل ايه. بيجي لي اسئله كتيره: اجيب الطبعه منين؟ اجيب المكنه منين؟ اجيب المكبس منين؟ اجيب كويس ان انت يكون عندك كل حاجه، يعني كويس جدا ان انت يكون عندك الطبعه ومكنه الليمينيشن والمكبس والمعدات والورق وكل حاجه. كويس جدا ان هي تكون عندك، طبعا ده شيء مريح مفيش منه مشكله. ولكن لو انت لسه في البدايه ما تشتريش الحاجات دي. يعني انت لسه بتقول بسم الله الرحمن الرحيم، هتروح تشتري طبعا مثلا اقل حاجه 50,000 60,000، ده اذا ما كانش سعرها وصل 100,000 و100 وي. لو جبت ابسون او كانون او كده هتجيب حاجه فوق ال 100,000 وال 120,000 وال 150,000. طيب جبت ماكينه ليمينيشن برضو تقريبا اخر مره كانت ب 5000، مكبس كذلك، جبت ورق كام رول هتجيب ب 5 6000. يعني هتجيب شويه حاجات كتير قوي، هتكلف نفسك تقريبا فوق ال 100,000 جنيه 150,000 جنيه مثلا. طب انت هتجيب ده كله، هتعمل ده كله وانت لسه في البدايه وانت لسه مش عارف هل انت هتنجح ولا هتفشل؟ انت اشتغل الاول، اشتغل فتره طويله كويس واشتغل وابدا اعمل تصميمات الاول بحيث ان انت تتعرف، يبقى ليك عميل، يبقى ليك ناس واثقه فيك ان هي تطلب منك. ولما يبقى عندك ضغط شغل خلاص ابتدي هات المعدات. ولكن انت راح تجيب المعدات قبل ما يبقى ليك عميل، قبل ما يبقى في حد بيطلب منك. ما تدورش على المكن قد ما تدور ان انت تجيب اوردر. اشتغل في الاول سمسار، اشتغل في الاول ان انت بتاخد من الاوردر من عميل وبتنفذه انت وبتروح سلمه، بتطبعه بقى بره في معمل، بتطبعه في مكنه دي تي اف، ايا يكن انت بتطبع. ما تجيبش الطبعه او المعده وانت بتقول بسم الله، افرض جبتها ولا قدر الله فشلت هتبيعها بخساره. فما تجيبش حاجه ولا تشتري اي مكن ولا اي معدات غير بعد فتره لما تحس ان انت بقى عليك ضغط، كل يوم بيطلب منك 5 6 اوردرات 10 اوردرات، خلاص انا كده انضغطت فلازم اجيب الطبعه واجيب المكن عشان اوفر وقت واوفر حاجات كتير واوفر منها فلوس طبعا. وبعد كده افكر في ان انا بس افرض ان انت ما نجحتش، فخلاص كل اللي انت عملته ده هيطير في الهواء. ولا تجيب اي اجهزه ولا تصرف كتير قوي غير لما تجرب وتشتغل على الاقل من 6 شهور لسنه وتعرف ان انت خلاص بقيت ناجح وبقى عندك عميل واثنين وثلاثه واربعه. ساعتها ان انا خلاص اروح اجيب الطبعه بتاعتي، اروح اجيب مثلا المكبس بتاعي، اروح اجيب ماكينه ليمينيشن، اروح اجيب دي تي اف، هروح هجيب ده كله مفيش مشكله. ما انا كده كده ببيع، كده كده محقق مبيعات كويسه، فاروح اجيب الحاجه بتاعتها. لكن اروح اجيب الحاجه وانا لسه ما حدش يعرفني، لسه ما اشتغلتش، لسه ما شفتش مساوئ المهنه دي ايه، لسه ما شفتش ايه اللي ممكن يبوظ، ايه اللي ممكن يتركن وفي ناس بتكتب لي كومنتات كتير: ما تروحش تجيب مكنه، اي مكنه ولا اي معده ولا اي حاجه غير لما يكون عندك عملاء كتير وعندك ضغط شغل. ساعتها اروح اجيب المعده دي. المعده دي انت بتجيبها عشان توفر لك وقت وتوفر لك مجهود وتوفر لك فلوس عشان تكسب اكتر. يعني ما عندكش عميل، فبالتالي كل ده انت هتلبس فيه وهتلبس في سعر المكنه وهتبقى ليله مش كويسه. فاتأنى واشتغل الاول فتره كبيره وبعد كده ابقى هات الطبعه اللي انت نفسك فيها. السلام عليكم. بعد كده هتبتدي الطبعه، تسحب الورق وتطبع الديزاين اللي احنا جهزناه. على الطبيعه بحيث يبقى انت فهمت من اول مرحله ان العميل يبعت لك الاوردر لحد ما بتعمل الديزاين على الفوتوشوب، لحد ما بتظبطه 60 سم، لحد لما بتحطه على الطبق. احنا ماشيين مرحله مرحله كده. هنخش في مرحله الطباعه. تعالوا لما اوريكم الطبعه الاول. الطبعه بتبقى بالهيئه دي، منها اتش بي، هنشتغل النهارده على اتش بي، وفي برضو ابسون وكانون اللي هو انواع كتير. اي نوع موجود في السوق عادي مفيش مشكله، ولكن بيختلف في ايه اللي انت ممكن تستخدمه او كده. في الرول، في رول 15 سم وفي رول 30 سم وفي رول 60 سم. احنا النهارده هنشتغل على ان انا عامل الديزاين على 60 سم. طيب خلينا نجرب النهارده نوريكم تجربه عمليه كامله من اول ما بتحط الفلاشه في الطبعه وبتطبع، وبعد كده بتخش في الليمينيشن وبتخش في تقفيل البرواز. طيب الاختلاف بيبقى في ايه؟ بيبقى في كواليتي الصوره.
دي الطبعه بتشتغل زي ما انتم شايفين، وهوريكم برضو وهي بتطبع من جوه. الفرق ما بين اتش بي وما بين ابسون وما بين كانون وما بين البرنترات اللي موجوده في السوق بيبقى في الكواليتي، في الهيد، يعني بيطلع لك افضل صوره ممكنه او افضل جوده ممكنه. ارشح لكم ان انتوا تبداوا باللي على القد، اللي هو اللي موجود في السوق حاليا سعره كويس اتش بي، ولو في حاجه مثلا سعرها كويس مفيش مشكله، ولكن ما تجيبش حاجه عاليه لو انت مش معمل او لو انت مش هتستخدمها كتير او بصفه مستمره. انت ممكن تطبع من الطبعه نفسها او ممكن تطبع من جهاز الكمبيوتر او اللابتوب. النهارده احنا هنشتغل بعد ما عملنا التصميم على الفوتوشوب، ظبطناه على 60 سم، وبعد ما ظبطناه على 60 سم حطيناه على الفلاشه، ومن الفلاشه على الطبعه. تعالوا دلوقتي هنطبع الشغل. دلوقتي بتبقى الطبعه اهي، ده الطبعه الرول 60 سم، وهوريكم برضو هي بتطبع ازاي، الطبعه بتمشي ازاي. دلوقتي هنختار التصميم اللي احنا عاملينه وهنبدأ طباعة. دلوقتي احنا ادينا الامر بالتصميم اللي احنا مجهزينه على 60 سم عشان ينطبع على طول، فبالتالي هيبتدي الطبعة تاخد امر بان هي تطبع لنا الرول والصورة. هوريكم دلوقتي الصورة بتبقى عاملة ازاي وبتطلع عاملة ازاي على الطبيعة، بحيث يبقى انت فهمت من اول مرحلة ان العميل يبعت لك الاوردر لحد ما بتعمل الديزاين على الفوتوشوب، لحد ما بتظبطه 60 سم، لحد لما بتحطه على الطبق. احنا ماشيين مرحله مرحله لحد لما نقفله على برواز. ودي كده الطبعه وهي بتطبع على الطبيعه خالص، الديزاين زي ما انتم شايفين اهو بتنطبع كده. دي طبعه اتش بي تي 790 زي ما انتم شايفين اهي، الهدود شغاله، هي بتسحب الصوره وبعد كده الرول، والرول بيبدا طباعه. الصوره بتبتدي تبان اهو. ده كده انتوا شايفين الهدود وهي ماشيه وبتنزل الحبر وبتترجم الحبر لصوره. ده كده اللي هو الشرح كامل والفكره كامله عشان تبقى فاهم الطباعه دي بتمشي ازاي، الحركه دي بتمشي ازاي، طب الاحبار دي ايه، طب الالوان دي ايه، طب الورق ايه، مع طبعا ان انت لازم تبقى عارف ورق الليمينيشن ده اهو، ده ورق الليمينيشن اهو، ده ورق دبل فيس ده، وفي ريكوردنج. دي كده الطبعة بتبقى خلصت زي ما انتم شايفين كده بالظبط اهو. ده خلصت الطبعة الرول 60 سنتي، وبعد كده هتقص ال60، انا هعملها 60 في 40، هتقص ال60 في 40. انت حسب شغلك وحسب الطبعة، فانت بتحط كذا تصميم جنب بعض وتحط كذا قطعة جنب بعض، مش شرط قطعة واحدة يعني. ده كده التصميم اللي اشتغلنا عليه على الفوتوشوب اهو بعد ما خلص خالص وبقى جاهز. دلوقتي هتسمعوا الطبعة بتعمل كت، تروح قصة من هنا من فوق من الحتة دي كده. انا على فكرة يعني عامل حركة بحيث اظهر التفاصيل الكاملة وهي بتطبع وهي بتترجم الديزاين على الورق. انتوا زي ما انتوا شايفين الصورة، الورق ده كده مط، الورق اللي انتوا شايفينه ده كده مط مش لامع اهو. هتعمل كات دلوقتي، خليكم مركزين بس. اول ما تقص هتلاقي الحته دي من اول هنا كده انفصلت عن باقي الرول من هنا، وبعد كده هنخش على مرحله الليمينيشن، وبعد كده هنخش على مرحله الفينش او التقفيل بقى، اللي انت بتقفل الصوره او قطعه الفوتو بتاعتك. او بصوا خدت بالكم كده
كده احنا شفنا مرحلة الطباعة وازاي الرول بيمشي وازاي الهيد بينزل الحبر وبيترجم الصورة على الورق، وكل المراحل دي انتوا شفتوها في الدقيقتين 3 اللي فاتوا. طيب بعد كده الديزاين او الورقة بتطلع معاك، فدي اسمها كده تكبيرة او اسمها ورقة فوتو او اسمها ورقة طباعة. الورقة دي بتبقى من غير طبقة حماية. ايه هي طبقة الحماية؟ اللي هي الليمينيشن. ثواني لما اقفل الطبعة. ده كده ممكن بسهوله خالص يتلحوس، بسهوله يتبهدل، بسهوله ما اعرفش ايه. طبقه الحمايه او الليمينيشن دي اللي بتخلي التابلو او الصوره يستحمل. طب احنا النهارده معانا الاوردر برواز مش تابلو، ولكن انا برضو من الناس اللي بتحب تحط ليمينيشن على اي شغل. ليه؟ بحيث يحافظ على الالوان، جه عليها شمسه، جه عليها اي حاجه، لا تحافظ عليه، مش هتخسر حاجه. ايه هو الليمينيشن؟ هو الطبقه دي، ده الليمينيشن اللي هو بيبقى طبقه حمايه، اسمها سلفنه، اسمها ليمينيشن، حسب المحافظه اللي انت منها او المكان اللي انت منه هتلاقي ليها اسم، بس هي الاغلب ليمينيشن لان هو ده اسمه بالانجليزي. ففي منه لامع وفي منه مط وفي منه انواع كتير. في اصلا هتلاقي في البلاي ليست اللي هي تصميمات وطباعه هتلاقي فيديو كامل عن الليمينيشن او طبقه الحمايه، انصحكم تشوفوه، يعني ده بطريقه طريقه واضحه شويه. طيب النهارده احنا هنعمله لامع. ده بنعمل ايه؟ بنشوف ده مقاسها 60 في 40، فبنقص من الرول 60 في 40 سم بس، يعني بنفرش الرول زي كده اهو، ده كده اهو 60 سم، وبنقص. بس انت حاول تحط على حاجه مستويه. انا يعني بعمل هنا عشان مضطر، لكن انت لو حطيته على سطح مستوى هيكون افضل كتير. وتقص بس كده، احنا قصينا اهو، والرول اللي بترجعه مكانه، وكده معاك طبقه الحمايه. قصينا الحته اللي هي 60 في 40 اللي هو على قد البتاع، ممكن تزود 5 سم 10 سم على قد التكبيره او على قد الطبقه. فانت دلوقتي دي اسمها مكنه ليمينيشن، وكل وظيفتها ان هي بتترجم لك الليمينيشن ده، تحط ما بينه، يعني تحط الليمينيشن ده على الورق ده. هنشوف دلوقتي. بتشغل المكنه اهو، وبعد كده انتوا كده معاكم كل المراحل. انا ده اخر فيديو هعمله في الطباعه، انا ما هعمل فيديوهات تانية في الطباعه. البلاي ليست كلها فيها كل حاجه من اول الطبعه والتصميم لحد الفينش. فكده ده ان شاء الله يفيدكم بقى. اللي عايز حاجه يقلب في البلاي ليست دي هيلاقي كل حاجه ان شاء الله. تمام، انت كده فرشت اهو الليمينيشن فوق، وهتحط الطباعه دي. الطباعه بسم الله، بتمسح بس وانت بتطبع، بتمسح بحيث لو في تراب في حاجه مكان الشغل. كده اهو خلصنا طبقه الحمايه اللي هو الليمينيشن، خلصنا طبقه الحمايه اهو. كده احنا عملنا التصميم ودخلناه طباعه وعملنا الليمينيشن اهو. وبعد كده المرحله ان احنا نقفل البرواز. يلا.